الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله أما بعد فيا أيها المؤمنون قال الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ارحم امتي بامتي ابي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه واسدهم في امر الله عمر رضي الله تعالى عنه واسباقهم حياة عثمان رضي الله تعالى عنه وافضل علي كرم الله وجهه وفاطمه سيده نساء اهل الجنه رضي الله تعالى عنها والحسن والحسين سيدكما بأهل الجنة رضي الله تعالى عنهما اللهم احفظنا من كل المسلمين من اليهود والنصارى والهنود والمشركين والجاهلين والظالمين برحمته وهو أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقال الله تعالى في كلامه المجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروني أذكركم واشكروني ولا تكفرون সম্মানিত মুসল্লিরা کرام প্রচন্ড গরম আমরা বুঝতে পারতেছি আমরা সবাই গরম খুব কষ্ট পাচ্ছি গরমে তারপরেও বছরে একদিন আর মাত্র কয়েক মিনিট আমি শুধু এতটুকুই বলবো গত বছর এই কুরবানিতে যারা ছিলেন অনেকে দুনিয়া থেকে